يلا نبدي سلسلة حلويات غريبة. مشروب كوري او ياباني بنكهة الرنجي. طعمه بطيخ، طعمه بطيخ مو رنجي. يا مو رقي. مو سيء بس توقعت اطيب. زين قد طيب. 6 من 10. 6.5 من 10. يشبه هذا موجو موجو ما ادري شو اسمه، هذا ابو الحبيبات اللي بالرقي. نقول وين ضايقته؟ شيبس بنكهة البصل المخلل. بصل بيه خل، بيه خل وبصل، صح. إيه. ما حبيته. ناكل بصل عادي، حبيته. ما ادري اذا تفهمون او لا، بس اكو نوعية من هاي البوتيتا تصير quality. نطيه 7 من 10. 5. تمر باللوز والكاكاو، هذا طبعا نشوفهم يسووه برمضان الناس، بس انا ما احب التمر. مرة شوي بس زينة مقبولة. انا ما احب التمر، اشتري هيك شيء ليش؟ اعتقد يسووه بالبيت اطيب. 3 من 10. انا هم كنت متحمسة له، ليش هيك؟